عندما يدعو الله تعالى المؤمنين في القرآن الكريم، غالباً ما يكون دعوته مرتبطة بتحقيق إيمانهم اللفظي، وذلك لأن الإيمان اللفظي دون عمل لا قيمة له في الإسلام. فالأعمال هي الدليل والبرهان المطلوب لنيل الثواب والرحمة في الدنيا والآخرة. وكما أن الشجرة المثمرة لا تنفع إلا بإثمارها، فكذلك الإيمان لا ينفع إلا بالأعمال الصالحة. وفي هذه الحالة يحث الله تعالى المسلمين على تحقيق إيمانهم بالتقوى. سورة آل عمران الآية 102: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. التقوى هي استخدام النعم التي وهبت للإنسان كما هو مبين في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لتحقيق راحة البال في الدنيا والآخرة. فالتقوى تضمن للإنسان حالة نفسية وجسدية متوازنة، وتضع كل شيء وكل شخص في حياته على الوجه الصحيح مع الاستعداد الكافي للمحاسبة يوم القيامة. ومن يتصرف بهذه الطريقة فإنه يتبنى التقوى حسب طاقته، فهذا هو معنى خوف الله تعالى كما يستحق أن يخاف. وكل ما هو فوق ذلك فهو فوق طاقة البشر، وهو ما لا يتوقع منهم أبداً. سورة التغابن الآية 16: فاتقوا الله ما استطعتم. لذلك تحث هذه الآية المسلمين على الاجتهاد في طاعة الله تعالى وتجنب التكاسل في أداء الواجبات فقط مع إهمال النعم الممنوحة لهم. إن هذا السلوك من أهم أسباب عدم راحة بال المسلمين الذين يؤدون الفرائض الأساسية والدنيا، إذ يسيئون استخدام النعم الممنوحة لهم. هذا يمنعهم من تحقيق حالة نفسية وجسدية متوازنة، ويؤدي بهم إلى إهمال كل شيء وكل شخص في حياتهم. سورة آل عمران الآية 102: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يرى بعض العلماء أن هذه الآية منسوخة، لأن بعض الصحابة رضي الله عنهم اعتقدوا شرطة وهم على حق شرطة أنه لا أحد يقوى على خشية الله تعالى كما ينبغي، فنزلت بعد ذلك سورة التغابن الآية 16: فاتقوا الله ما استطعتم. لكن يمكن الجمع بين الآيتين دون نسخ. الآية الثانية أوضحت الآية الرئيسية قيد البحث فقط ولم تنسخها، أي أن الآيتين تعنيان الشيء نفسه، وهو اتق الله تعالى قدر استطاعتك. وقد نوقش هذا في تفسير القرطبي المجلد 4 صفحة 33. ويؤيد ذلك أن الله تعالى لا يكلف أحدا بواجب لا يستطيع القيام به، وأن خشيته حق خشيته لا يمكن لأحد أن يخشاه. سورة البقرة الآية 286: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ومن التقوى أيضا اجتناب بعض الحلال خوفا من الوقوع في الحرام. سورة البقرة الآية 187: تلك حدود الله فلا تقربوها. لم يأمر الله تعالى بتجاوز حدوده، بل أوضح للناس أنه لا ينبغي لهم الاقتراب منها. وقد ترددت هذه النصيحة في القرآن الكريم. فعلى سبيل المثال أمر الله تعالى النبي آدم عليه السلام ألا يأكل من شجرة الجنة، ونصحه ألا يقترب منها، مع أن الاقتراب منها جائز. سورة الأعراف الآية 19: ويا آدم أسكن أنت وزوجك الجنة وكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. هناك أمثلة لا تحصى تشير إلى أن كون الشيء حلالا لا يعني بالضرورة فعله، فالتقرب من حدود الله تعالى ليس حراما، وإنما تجاوزها هو المحرم. يجب اجتناب بعض الأمور المباحة كاللغو، لأنها غالبا ما تؤدي إلى الحرام. فعلى سبيل المثال اللغو الذي لا يعتبر إثما غالبا ما يؤدي إلى ذنوب كالغيبة والكذب. وإنفاق المال بالباطل غالبا ما يؤدي إلى التبذير وهو إثم. سورة الإسراء الآية 27: إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. الغالبية العظمى من الناس الذين أصبحوا مضللين أصبحوا كذلك من خلال عملية خطوة بخطوة. على سبيل المثال اقتربوا من الأشياء المحرمة دون المشاركة فيها، وفي النهاية مع مرور الوقت تم تشجيعهم وإغرائهم بالمشاركة في تلك الأشياء المحرمة. على سبيل المثال
من يرافق الأشخاص الذين يشربون الخمر من المرجح أن يشربها في النهاية أكثر من الشخص الذي لا يرافق الأشخاص الذين يشربون الخمر. هذا الموقف المتمثل في تجنب بعض الأشياء المباحة وخاصة الأشياء الباطلة هو شيء نصح به النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2451. في الواقع نصح بأنه لا يمكن للشخص أن يصبح تقياً، أي أنه لا يمكن أن يثابر على استخدام النعم التي منحت له بشكل صحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية، حتى يترك بعض الأشياء المباحة خوفاً من أن تقوده إلى الحرام. لذلك يجب على المرء أن يحرص أشد الحرص ليس فقط على اجتناب المحرمات، بل على اجتناب بعض الحلال وخاصة الباطل خشية أن يوقعه في الحرام. وهذا يضمن له الثبات على طاعة الله تعالى التي تتضمن استخدام النعم على الوجه الصحيح كما هو مبين في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهو جوهر البر ويؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة البقرة الآية 187. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. وسورة النحل الآية 97. من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أما من لم يدرك أهمية عدم تجاوز حدود الله تعالى فإنه يفرط في الحلال وخاصة الباطل مما يزيد من احتمالية ارتكابه الحرام ويؤدي إلى إساءة استخدام النعم التي وهبت له، مما يؤدي بدوره إلى التوتر والصعوبات والمتاعب في الدنيا والآخرة حتى وإن عاش لحظات من النعيم، إذ لا يستطيع الفرار من رقابة الله تعالى وقدرته. ويتجلى هذا جليا إذا تأمل المرء حياة من يتصرفون بهذه الطريقة كالأغنياء. سورة التوبة الآية 82. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما عملوا كانوا يكسبون. سورة طه الآيات من 124 إلى 126. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. كما هو مبين في الآيات الرئيسية قيد المناقشة، فإن من اتبع التقوى على الوجه الصحيح سيضمن موته مسلما. سورة آل عمران الآية 102. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. هذه الآية توضح أن كونك مسلما اليوم لا يضمن أن تموت مسلما غدا، وذلك لأن الإيمان يشبه النبات الذي يجب تغذيته بالطاعات، فكما يموت النبات إذا لم يحصل على الغذاء مثل الماء، كذلك قد يموت إيمان المسلم إذا لم يغذيه بالطاعات. لذلك يجب على المرء أن يسعى إلى تبني التقوى لضمان أن يعيش ويموت مسلما. ويدعم ذلك أيضا حديث موجود في صحيح مسلم رقم 7232. نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بأن الشخص سيبعث على نفس الحالة التي مات عليها، لذلك إذا مات مسلما تقيا فسوف يبعث مسلما تقيا، وحالة الموت تحددها الطريقة التي عاش بها. إذا عاش المرء مسلما تقيا وحقق إيمانه باستخدام النعم التي وهبت له على الوجه الصحيح كما هو مبين في التعاليم الإسلامية، فإنه سيموت مسلما تقيا وسيبعث مسلما تقيا يوم القيامة. أما من لم يحقق إيمانه واقتصر على ادعاء الإسلام لفظيا فقد يموت كافرا وبالتالي يبعث كافرا يوم القيامة، ولا يحتاج الأمر إلى عالم ليحدد مصير هذا الشخص يوم القيامة. وقد حذر من هذه النتيجة في الآيات الرئيسية قيد المناقشة. سورة آل عمران الآية 106. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أفكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. ثم يبين الله تعالى أنه لكي يعيش الإنسان ويموت مسلما تقيا عليه الالتزام الصارم بتعليم مصدري الهداية القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سورة آل عمران الآية 103. واعتصموا بحبل الله جميعا. لذا يجب على المرء أن يتجنب جميع أنواع المعرفة الدينية الأخرى،
حتى لو أدت إلى أعمال صالحة، لأنها ليست جزءاً من حبل الله تعالى. كلما زاد العمل بمصادر المعرفة الدينية الأخرى، حتى لو أدت إلى أعمال صالحة، قل العمل بمصدر الهداية مما يؤدي بدوره إلى الضلال. ولهذا السبب حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن أبي داود رقم 4606 من أن أي أمر لا يتجذر في مصدر الهداية سوف يرفضه الله تعالى. بالإضافة إلى ذلك، كلما زاد العمل بمصادر المعرفة الدينية الأخرى، بدأ في العمل بأشياء تتعارض مع تعاليم الإسلام. وهكذا يضل الشيطان الناس خطوة بخطوة. على سبيل المثال، سيتم نصح الشخص الذي يواجه صعوبات بممارسة بعض التمارين الروحية التي تتعارض مع تعاليم الإسلام وتتحدثها. ولأن هذا الشخص جاهل ويعتمد على مصادر أخرى للمعرفة الدينية، فإنه يقع بسهولة في هذا الفخ ويبدأ بممارسة تمارين روحية تتحدى تعاليم الإسلام مباشرة، بل ويبدأ بالاعتقاد بأمور عن الله تعالى والكون تتعارض مع تعاليم الإسلام أيضاً، مثل الاعتقاد بأن الناس أو المخلوقات الخارقة للطبيعة قادرة على التحكم في مصيره، إذ إن معرفته مستقاة من غير مصدر الهداية. ومن هذه الممارسات والمعتقدات الضالة كفر صريح كممارسة السحر الأسود. سورة البقرة الآية 102. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. لذا قد يفقد المسلم إيمانه دون أن يشعر، إذ اعتاد العمل بمصادر أخرى للمعرفة الدينية. ولذلك فإن العمل بالبدع التي لا تستند إلى هذين المصدرين هو اتباع لخطى الشيطان. سورة البقرة الآية 208. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. علاوة على ذلك، يعد العمل بمصادر المعرفة الدينية الأخرى سبباً رئيسياً للفرقة بين المسلمين، إذ يمنعهم من التوحد تحت لواء القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سورة آل عمران الآية 103. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. بالاعتماد على مصادر أخرى للمعرفة الدينية، انقسم المسلمون إلى فرق مختلفة، لكل فرقة عقائدها وعاداتها وسلوكياتها الخاصة. وهذا ما أدى إلى تجادل الفرق المختلفة فيما بينها، معتقدة أنها على الهدى، بينما الفرق الأخرى على الضلال. سورة الروم الآية 32. أو من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. هذا الموقف يمنع المسلمين من التحلي بصفات الأسرة الواحدة والوفاء بحقوق بعضهم البعض. أما التزام المسلمين بمنهج واحد كما هو مبين في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فإنه يضمن وحدتهم. كما ذكرنا سابقاً، كلما أصر المرء على العمل بمصادر المعرفة الدينية الأخرى ازداد ضلاله، وقد حذر من ذلك في الآيات الرئيسية قيد المناقشة. سورة آل عمران الآية 103. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أوضح الله تعالى أن الوحدة والهداية وراحة البال والتوفيق في الدنيا والآخرة لا تكون إلا بتعلم والعمل بهما، القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذا يضمن للإنسان حسن استغلال النعم التي أنعم بها عليه، ويؤدي إلى حالة نفسية وجسدية متوازنة، ويضع كل شيء وكل شخص في حياته على الوجه الصحيح، ويستعد جيدا للحساب يوم القيامة. هذا السلوك يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. لذلك يجب على الإنسان أن يقبل التعاليم الإسلامية ويعمل بها لمصلحته الخاصة حتى لو تعارضت مع رغباته. يجب أن يتصرف كمريض عاقل يقبل نصيحة طبيبه ويعمل بها عالما أنها الأفضل له، حتى لو وصفت له أدوية مرة وحمية غذائية صارمة.
وكما أن هذا المريض العاقل يتمتع بصحة نفسية وجسدية جيدة، كذلك من يقبل التعاليم الإسلامية ويعمل بها. هذا لأن الله تعالى هو الوحيد الذي يملك المعرفة اللازمة لضمان تحقيق حالة ذهنية وجسدية متوازنة للإنسان ووضع كل شيء وكل شخص في حياته بشكل صحيح. إن معرفة الحالات العقلية والجسدية التي يمتلكها المجتمع لن تكون كافية لتحقيق هذه النتيجة، على الرغم من جميع الأبحاث التي أجريت، حيث لا يمكنهم حل جميع المشكلات التي يمكن أن يواجهها الشخص في حياته، ولا يمكن لنصائحهم أن تتجنب المرء جميع أنواع الضغوط النفسية والجسدية، ولا يمكن لنصائحهم أن تجعل المرء يضع كل شيء وكل شخص في حياته بشكل صحيح، بسبب المعرفة والخبرة والبصيرة المحدودة وبسبب التحيزات. الله تعالى وحده لديه هذه المعرفة، وقد منحها للبشرية في شكل القرآن الكريم وأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. تتجلى هذه الحقيقة عندما يلاحظ المرء أولئك الذين يستخدمون النعم التي منحت لهم وفقا للتعاليم الإسلامية، وأولئك الذين لا يفعلون ذلك. مع أن المرضى في أغلب الأحيان لا يفهمون علم الأدوية الموصوفة لهم، ولذلك يثقون ثقة عمياء بأطبائهم، إلا أن الله تعالى يدعو الناس إلى التأمل في تعاليم الإسلام ليدركوا آثارها الإيجابية على حياتهم. فهو لا يتوقع من الناس أن يثقوا بها ثقة عمياء، بل يريد منهم أن يدركوا صدقها من خلال أدلتها الواضحة. لكن هذا يتطلب من المرء أن يتحلى بعقل منفتح وموضوعي عند التعامل مع تعاليم الإسلام. سورة يوسف الآية 108: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. بالإضافة إلى ذلك، فكما أن الله تعالى هو المسيطر على قلوب الناس الروحية، دار الطمأنينة، فهو وحده الذي يقرر من ينالها ومن لا ينالها. سورة النجم الآية 43: وأنه هو الذي أضحك وأبكى. ومن الواضح أن الله تعالى لن يمنح الطمأنينة إلا لمن استعمل النعم التي أنعم بها عليه في حقها. ومن الواضح أن الله تعالى لن يمنح الطمأنينة إلا لمن استعمل النعم التي أنعم بها عليه في حقها. سورة آل عمران الآية 103: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. تشير هذه الآية أيضا إلى أهمية تقديم رابطة الإيمان على سائر الروابط كصلة الدم. فمع أن المسلم يجب عليه أداء حقوق صلاته بالآخرين كصلة الرحم، إلا أن رابطة الإيمان تقدم على سائر الروابط. فعندما يتصرف المسلمون بهذه الطريقة، يضمن ذلك تعاونهم على الخير وتحذيرهم من الشر. سورة المائدة الآية 2: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. من جهة أخرى، عندما يقدم المرء علاقاته الدنيوية على رابطة الإيمان، فإنه لا محالة سيؤي غيره كأقاربه، ولا أن أعمى على الشرور، مما يؤدي إلى انتشار الفساد والفرقة بين المسلمين. علاوة على ذلك، وكما تشير الآية 103، فإن تمسك المسلمين بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم يزيل مصدرا رئيسيا آخر للفرقة، الحواجز الدنيوية التي تفرق الناس كالطبقات والقبلية والأخوة. فعندما يغرق المجتمع في هذه الحواجز الدنيوية، فإنه يؤدي دائما إلى الفرقة بين الناس، في حين أن العمل بتعاليم الإسلام يخلق الوحدة والمساواة، فالإنسان لا يتفوق على غيره إلا بمدى إخلاصه في طاعة الله تعالى. وهذا يتطلب استخدام النعم التي وهبها الله إياها على الوجه الصحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية. سورة الحجرات الآية 13: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. لذلك فإن جميع معايير الحكم على مكانة الناس كالجنس والعرق والطبقة الاجتماعية لا قيمة لها، ويجب على المسلمين تجاهلها، وإلا أدى ذلك إلى العنصرية والفرقة بين الأمة الإسلامية. ومن المهم ملاحظة أنه بما أن نية المرء خفية عن الآخرين،
فلا يجوز له الحكم على غيره بالأفضلية بناء على أفعاله الظاهرة، ولذلك يجب عليه الامتناع عن الادعاء بمكانة الآخرين أو مكانة نفسه، فالله تعالى وحده يعلم نية الناس وأقوالهم وأفعالهم. سورة النجم الآية 32. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. من المهم ملاحظة أن جميع الاختلافات بين المسلمين ليست مذمومة، والاختلاف المذموم هو الذي يشجع فيه المسلمون أفرادا وجماعات على تجنب العمل الصادق بأحكام القرآن الكريم الجلية والأساسية، استنادا إلى سنن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إن الخلافات بين العلماء الراشدين دائما ما تكون في مسائل فرعية لا في أحكام الإسلام الأساسية، لذا فهي ليست مذمومة، حتى أن الصحابة رضوان الله عليهم اختلفوا أحيانا في هذا الشأن. هذه المسائل الفرعية عند مناقشتها بشكل صحيح لا تؤدي أبدا إلى الفرقة بين المسلمين ولا تصبح مصدرا للعداء بينهم. في الواقع هذا النوع من الخلاف رحمة للأمة، إذ يسهل أحكام الإسلام على المجتمع الأوسع. لو اتفق جميع العلماء الراشدين على كل مسألة فرعية في الإسلام لصعب تطبيق الإسلام على المجتمع الأوسع وضيقت ضوابطه للغاية. عندما يلتزم المسلمون بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيتمكنون من أداء دورهم كنواب لله تعالى. سورة آل عمران الآية 104. ولتكن منكم أمة تدعو إلى الخير. قد يكون المقصود من الخير المذكور هو تعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فالعمل بها يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. ولتقدير الآثار الإيجابية لقواعد السلوك الإسلامي على حياة الفرد والمجتمع لا بد من دراسة التعاليم الإسلامية بعقل منفتح، إذ لا يمكن فهمها فهما كاملا بدراستها، بل قد يساء تفسيرها بسهولة لتبدو بربرية ومنحرفة. سورة سبأ الآية 46. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب عظيم. وسورة يوسف الآية 108. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. في حين أن الصواب والخطأ المذكورين في الآيات الرئيسية قيد المناقشة هما ما يسهل على كل ذي عقل سليم وأدب أن يميز بينهما، كأهمية تجنب الكذب ومعاملة الآخرين باحترام. سورة آل عمران الآية 104. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من المهم التنويه إلى ضرورة أداء هذا الدور بعلم شرعي وسلوك صحيح، لأن العلم الخاطئ والسلوك السيء لا يبعد الناس عن الإسلام. لذا يجب على المسلمين أداء واجبهم كمبعوثين لله تعالى بتعلم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم والعمل بهما، حتى يدرك العالم الخارجي تعاليم الإسلام الحقة من خلال مراعاة أخلاقهم وسلوكهم الإسلامي. سورة آل عمران الآية 104. وأولئك هم الناجحون. لكن إذا لم يتبنى المسلمون هوية الإسلام فإنهم يشوهون صورة الإسلام أمام العالم الخارجي، ويثنون غير المسلمين وغيرهم عن الإسلام وفوائده الواسعة. ولأن تمثيل الإسلام أمام العالم الخارجي واجب على جميع المسلمين، فإنهم يحاسبون على تقصيرهم في أداء هذا الواجب في العالمين. سورة آل عمران الآية 104. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من المهم للمسلمين المواظبة على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وفقا للمعارف الشرعية برفق، وينبغي تجنب الاعتقاد الخاطئ بأنه ما داموا يطيعون الله تعالى فلن يتأثروا بسلوك الضالين، فالتفاحة الطيبة تتأثر بتفاح فاسد. وبالمثل فإن المسلم الذي يقصر في واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سيتأثر بسلوك الآخرين السيء، سواء كان ذلك واضحا له أم لا. وحتى لو أصرت غالبية المجتمع على المنكر، يجب على المرء أن يستمر في نصح من يعولهم مثل أبنائهم، فهذا واجب قائم على جميع المسلمين.
وقد دل على ذلك حديث في سنن أبي داود رقم 2928. وحتى لو لم تجد النصيحة نفعاً، فيجب عليه المواظبة على هذا الواجب برفق ووفقاً للمعارف الشرعية. إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بطريقة خاطئة سيفني العالم الخارجي عن الهداية الصحيحة، مما سيؤثر سلباً على المجتمع بأسره. فقط عندما يؤدي المرء واجبه في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر على الوجه الصحيح، سيحفظ من الآثار السلبية للمجتمع في كلا العالمين. سورة الأعراف الآية 164. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا مبرأة إلى ربكم ولعلهم يتقون. وسورة المائدة الآية 105. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. ولكن من يتجاهل هذا الواجب فإنه سيواجه عواقب فشله وقد يضلل بسبب السلوك السيء للآخرين. سورة آل عمران الآية 104. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من المهم ملاحظة أن الكلمات العربية المستخدمة للدلالة على الصواب والخطأ تعني في الواقع ما يقبله عامة المسلمين على أنه صواب وخطأ دون أي اختلاف في التفسير. لم يستخدم القرآن الكريم الفرائض لتمثيل الخير ولا الذنوب لتمثيل الشر. ولأن القواعد التي استنبطها العلماء الراشدون قابلة للتفسير المختلف، فلا ينبغي أن تركز على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فإهمال هذا المبدأ يؤدي إلى صراع المسلمين فيما بينهم على قضايا ثانوية قابلة للتفسير المختلف وليست بالأمر الجلل، بينما يغفل عن الخطأ الذي يعتبره عامة المسلمين شرًا ويسمح له بالاستمرار دون رادع. ثم يحذر الله تعالى المسلمين من التفرق إلى فرق كما تفرق أهل الكتاب من قبلهم، وذلك نتيجة مباشرة للعمل بغير القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سورة آل عمران الآية 105. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. يحدث هذا الشقاق عندما يطمح الناس إلى أمور دنيوية كالقيادة، فعندما تتحد الجماعة لا يمكن أن يكون لها إلا قائد واحد. أما عندما يطمح الناس إلى القيادة في الدين، فإنهم يتعمدون تحريف التعاليم الإلهية وتشجيع الناس على العمل بمصادر أخرى للمعرفة الدينية بهدف تكوين فصيل خاص بهم ليقودوه. يجب على المرء تجنب هذا السلوك لأنه لا يؤدي إلا إلى المتاعب في الدنيا والآخرة. فالأمور الدنيوية التي ينالها المرء من خلال هذا السلوك كالقيادة ستصبح مصدر قلق له، وسيكون ما ينتظره في الآخرة أسوأ بكثير. في الواقع حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم هذا الشخص من النار في حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 253. ويزداد هذا العذاب في الدنيا والآخرة حسب عدد من يضلهم بتحريفهم المتعمد للتعاليم الإلهية. وقد حذر من ذلك حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2674. سورة آل عمران الآية 105. وأولئك لهم عذاب عظيم. علاوة على ذلك، يجب على المسلم أن يتجنب انحراف الآخرين بتعلم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم والعمل بهما. وعليه أن يتجنب التقليد الأعم لأنه يؤدي إلى الضلال والفرقة. أما من يملك المعرفة الإسلامية فلا يضله الآخرون، وبالتالي يتحد مع المسلمين في الخير ويتجنب ما يسبب الفرقة بينهم. ثم بين الله تعالى نهاية من تمسك بمصدر الهداية القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ومن لم يلتزم بهما. سورة آل عمران الآية 106. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أفكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. الوجوه البيضاء والسوداء تمثل راحة البال والجسد أو انعدامها، وهي نتيجة مباشرة لاستخدام النعم التي منحت للإنسان بشكل صحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية أو عدم القيام بذلك. وكما نوقش سابقا،
فإن أولئك الذين يفشلون في تحقيق إيمانهم في الإسلام من خلال طاعة الله تعالى عملياً معرضون لخطر كبير من فقدان إيمانهم، وذلك لأن الإيمان كالنبات الذي يجب تغذيته بالطاعات من أجل البقاء. وكما أن النبات الذي يفشل في الحصول على الغذاء مثل ضوء الشمس سيفشل في النمو وقد يموت، فإن إيمان الشخص الذي يفشل في تغذيته بالطاعات لن يزدهر وهو في خطر كبير من الموت. هذه هي الخسارة الكبرى. سورة آل عمران الآية 106. فأما الذين اسودت وجوههم أن كفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. يجب على المرء تجنب هذه النتيجة بترسيخ إيمانه بالإسلام، وهذا يستلزم استخدام النعم الممنوحة له على الوجه الصحيح كما هو مبين في التعاليم الإسلامية. وكما أوضحنا سابقاً، فإن هذا بدوره يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة آل عمران الآية 107. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خلدون. من خلال الوحي الإلهي يبين الله تعالى الطريقين في هذه الدنيا. الأول هو الطريق الصحيح الذي ينطوي على استخدام النعم الممنوحة على النحو الصحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية، مما يؤدي إلى راحة البال في كلا العالمين. أما الطريق الثاني فهو سوء استخدام النعم الممنوحة، مما يمنع الإنسان من تحقيق حالة ذهنية وجسدية متوازنة، ويؤدي إلى سوء تقدير كل شيء وكل شخص في حياته، ويمنعه من الاستعداد الكافي للحساب يوم القيامة. سورة آل عمران الآية 108. تلك آيات الله نتلوها عليك تدبا. بما أن الله تعالى وحده يعلم كل شيء، فهو وحده القادر على أن يهدي البشر إلى السلوك القويم الذي يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. هو وحده القادر على تعليمهم كيفية تحقيق حالة نفسية وجسدية متوازنة، وترتيب كل شيء في حياتهم على الوجه الصحيح، مع الاستعداد التام للمحاسبة يوم القيامة. سورة آل عمران الآية 108. والله لا يريد ظلما للعالمين. جميع قواعد السلوك البشري لن تؤدي إلى هذه النتيجة أبداً بسبب نقص المعرفة والبصيرة والخبرة والتحيزات. لذلك يجب على المرء قبول قواعد السلوك الإسلامية والعمل بها لمصلحته الخاصة حتى لو تعارضت مع رغباته. يجب أن يتصرف كمريض عاقل يقبل نصيحة طبيبه ويعمل بها، عالماً أنها الأفضل له، حتى لو وصفت له أدوية مرة وبرنامج غذائي صارم. وكما أن هذا المريض العاقل سيحظى بصحة نفسية وجسدية جيدة، كذلك الشخص الذي يقبل التعاليم الإسلامية ويعمل بها. ولكن كما أن المريض غير العاقل الذي يرفض نصيحة طبيبه سيصاب بتدهور في صحته البدنية، فإن الشخص الذي يرفض قواعد السلوك الإسلامية سيصاب بتدهور في صحته النفسية، حتى لو كان يمتلك متاع الدنيا، لأنه لا يستطيع الفرار من قدرة الله تعالى وسيطرته. سورة آل عمران الآية 109. ولله ما في السماوات وما في الأرض. لن ينجو أحد من المحاسبة في الدنيا والآخرة. ففي الدنيا غالباً ما تكون عواقب سوء الاختيار خفية، كسوء الصحة النفسية، حتى مع امتلاك الرفاهية. أما العواقب في الآخرة فجلية وواضحة. سورة آل عمران الآية 109. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإليه ترجع الأمور. في نهاية المطاف، بما أن الخلق كله ملك لله تعالى وتحت سلطته وحكمه، فلا خيار للإنسان إلا الامتثال لأحكامه. وكما أن المرء سيواجه المتاعب إذا لم يلتزم بقواعد الحكومة المسؤولة عن بلد ما، فإنه سيواجه المتاعب في كلا العالمين إذا لم يلتزم بقواعد مالك الكون. قد يستطيع المرء مغادرة بلد ما إذا لم يرضى بقواعده، لكنه لن يستطيع الفرار إلى مكان لا تطبق فيه قواعد الله تعالى وحكمه. قد يستطيع المرء تغيير قواعد مجتمعه، لكنه لن يستطيع تغيير قواعد الله تعالى. وكما أن صاحب البيت يقرر قواعده حتى لو اعترض عليها الآخرون، كذلك الكون لله تعالى، وهو وحده من يقرر قواعده سواء رضي الناس بها أم كرهوها. لذا يجب على المرء الامتثال لهذه القواعد،
لمصلحته. من أدرك هذه الحقيقة امتثل لأحكام الله تعالى وسعى في طاعته مستخدما النعم التي وهبه إياها على الوجه الذي يرضيه، كما هو مبين في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يمكن للإنسان إما أن يسعى لتعلم الحكمة الكامنة وراء أوامر الله تعالى ونواهيه حتى يفهم ما يفيده والمجتمع الأوسع وكيف يؤدي إلى راحة البال والبدن في الدنيا والآخرة، أو أن يعبد أهوائه ويرفض تعاليم الإسلام. ولكن من لم يمثل لأحكام الإسلام فعليه أن يعد نفسه لمواجهة عواقب اختياره في الدنيا والآخرة، ولن ينقذه أي اعتراض أو احتجاج أو شكوى. سورة الكهف الآية 29. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إن اعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمسخ يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرقدة. أكثر من 500 كتاب إلكتروني وكتب صوتية ورسوم بيانية وملفات بودكاست ومدونات مجانية متاحة على موقعنا الإلكتروني www.shaibud.com.